كده شغال. بس كده. السلام عليكم. دلوقتي احنا خدنا ازاي اللي احنا دي الحصه الخامسه، خدنا فيها ازاي اللي احنا نعوم عومة الكرول، خدنا الطف، خدنا ضربات الرجلين، خدنا الكاتش، خدنا الكاتش مع النفس. دلوقتي انا هعوم العومه دي كامله لغايه هناك في الحته الغويطه، بعد كده اقول لكم ازاي اللي احنا نقف في الميه. بكلمك يا راجل يا عرس، عمال اسالك اوقف فيديو؟ كده شغال. اوقفه ولا؟ لا شغال. تعالى خش ما تخافش. تعالى ما تخافش يا عم. ما تقلقش. بس خليك بس كده جايب الصورة. حتى لو والله انت جايب الصورة. تعالى خش. دلوقتي احنا خدنا زي ما قلت لكم الكرول الكامل والوقوف في الميه. هو رجلي اهي، حتى بشتغل بايدي بس، ايدي بسحبها كده برجعها تاني، ورجلي شغاله من تحت عجله زي ما انتم شفتوا في الحلقه رقم 5 تعليم السباحه بسرعه على اليوتيوب. النهارده تعليم السباحه بسرعه في البحر. هنقف بقى نخش جوه شويه وهعمل لكم عومه الكرول كامله الغويط. بالعكس، عومه البحر اخف من عومه حمام السباحه، اللي الميه المالحه تكون اخف شويه. ماشي، مش على حاجه، انا بس بمشي بالراحه. نزل الكاميرا تحت كده، بس نزلها تحت خالص. دلوقتي هوريكم الوقوف في الميه وانت في البحر تقف في الميه ازاي، التصوير تحت الميه. نزل الكاميرا كده بس، هي هتصور. دلوقتي شفنا ازاي بنقف في الميه، هبدا اعوم تاني واخش جوه. ايه؟ عشان كويس؟ لا يعني شغال، بس عشان الكاميرا في ايدي معرفش اعوم بالكاميرا في ايدي. طيب دلوقتي نخش انزل تحت تاني، هنقف في الوقوف في الميه تاني. اعوم برضو عومة الكرول كامله. طبعا زي ما انتم شايفين اهو، لف الكاميرا ورا، لف الكاميرا كده، تعالى عليا. كنتوا عايزين تشوفوا عومة البحر زي عومة حمام السباحة، اديني بوريكم. ولو عايز اروح البحر من اوله لاخره هروح من اوله لاخره. ادام بعوم عومة الكرول صح. انا ما اروحش
شويه هناك، والراجل ده كده كده الكاميرا بتجيب لغايه هناك، وهرجع تاني. طب لو انت في حته زي كده يا كابتن تفرد جسمك ازاي؟ قلت تاني، برمي ايدي قدام ووشي تحت على طول وافرد جسمي اهو. ماشي ماشي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وبرضه اشكر الراجل دوت اللي هو ساعد يصور معايا. شكرا لكم.